اليوم تأخرت بالطبخ، يعني طبخي صار متأخر، لا هو غدا ولا هو عشاء، فشنو حيرة صار. إن شاء الله الله ما يحير عبده. خلنا نسولفكم سالفة اليوم. تعرفون الليل البارحة مطرت بالليل، وما شاء الله إن شاء الله مطر خير وبركة على الجميع. فشنو المطبخ الحار مالتي ما مخليت له سقف بعدنا، قلت اخلي له ساحبه وبعدين اسقفه. وهاي المطره القوية اللي ما ماطتها قبل 3 سنوات او 4 ما مطر عندنا هيك مطره قوية. فشنو شبابيك والحياطين كلياتها تراب، فمن نزل عليها المطر صار كله طين، نزل على المواعين والطباخ واليش اقول لكم. قعدت لقيت المطبخ ما شاء الله عليه صاير طين، تقول طب الحديقة ما طب المطبخ. واسحب الطباخ واسحب الكاونتر وكله جلف وغسل وتنظيف وترتيب. وانا هم قبل كم يوم قلت راح اسوي تنظيفه عميقة عمل شعبي على المطبخ الحار، اجلفه جلفه كل زينة. فشنو اجتنا هاي قلت يلا خليني انظف. ونحن عندنا السبت، قلت اليوم اروح للسوق. انا قلت اليوم اروح للسوق اشتري ملابس الجهالي. لا رحت للسوق ولا خلصنا عطلتنا ارتاحينا بيها، خلصناها نشتغل ونركض. بس المهم خلصت من تنظيف المطبخ، بس شنو كلش تعبني، والحياطين كلها طين ويعني دمار دمار. الحمد لله وشكر كملت كل التنظيفات وبلشت بالغداء ب1:30، وإن شاء الله كمل غداي ل3:30. سويت مرقة الحمص بالدجاج، شفتوا طريقتها وكلكم تعرفون تسوونها، بس أنا حبيت أشارككم روتيني. وأكيد هنا أنا اكتمل غداي وحضرت سفرتي، ويعني أكلة سريعة بسيطة على الاستعجال. قالوا لي ماما هسه احنا نتغدى لو نتعشى، قلت لهم بكيفكم، خلينا ناكل هذا وإن شاء الله بالليل من تجوعون أسوي لكم أي شيء، يعني شيء خفيف. فهنا هم سويت وياها التمن الشعرية، كلش يحبونه ويا مرقة الحمص بالدجاج. والحمد لله وشكر خير وبركة. من وصل وياي لهنا بالفيديو يخلي لك سبلور ومشاركة، وتضغطوا لي على القلب الأبيض سووه أحمر. وهذا قدانه سهمكم العافية وعلينا بألف عافية. يلا إن شاء الله التقيكم بروتين جديد أو أكلة جديدة. مع السلامة.